السلام عليكم طلاب. هذا الفيديو راح نشرح به Second Language Acquisition Chapter 14 من كتاب The Study of Language by George Yule. هذا الفيديو راح يتضمن موضوع Introduction مقدمة Second Language Learning Acquisition and Learning، الفرق بين الاكتساب والتعلم، Acquisition Barriers عوائق أو الحواجز الاكتساب، Affective Factors العوامل المؤثرة في عملية الاكتساب، والFocus on Method. راح نتناول بعض طرائق التدريس اللي هن 3 طرائق راح ناخذن. بقية الشابتر راح يكون بالفيديو الثاني، راح أخليه بصندوق الوصف وبالتعليقات أيضا. Introduction المقدمة. Some children grow up in a social environment where more than one language is used and are able to acquire a second language in circumstances similar to those of first language acquisition. بالمقدمة يوضحون أنه بعض الأطفال ينشأون في مجتمع يتحدث أكثر من لغة، فراح يتعرضون لأكثر من لغة منذ ولادتهم، راح يكونون قادرين على اكتساب لغة ثانية بنفس الظروف اللي اكتسبوا بها اللغة الأولى. Those fortunate individuals are bilingual. هؤلاء الأفراد المحظوظين راح نسميهم bilingual، يتحدثون أكثر من لغة. However, most of us are not exposed to a second language until much later. Our ability to use a second language even after years of study rarely matches ability in our first language. أغلبنا ما راح يتعرض إلى لغة ثانية حتى وقت متأخر لحد ما يكونون تقريبا بالغين، فقدرتنا على استخدام اللغة الثانية حتى لو كانت بعد سنوات من دراسة هذه اللغة نادرا ما راح تكون مقاربة لقدرتنا في اللغة الأولى. Second language learning. هنا راح نعرف الفرق بين ال foreign language وال second language. Learning in a foreign language setting. Learning a language that is not generally spoken in the surrounding community. تعلم ال foreign language هو تعلم اللغة اللي تكون عادة ما يتحدثون بها المحيط أو المجتمع المحيط بنا، هاي نسميها foreign language. المجتمع اللي حولنا ما يتحدثون بهاي اللغة. Learning in second language setting. Learning a language that is spoken in the surrounding community. The second language هو تعلم اللغة اللي المحيط بنا والمجتمع المحيط بنا يتكلم بها. ناخذ الأمثلة حتى توضح أكثر. السكند foreign language مثل Japanese students learning English in Japan. الطلاب اليابانيين من يتعلمون اللغة الإنجليزية في اليابان، هاي نسميها foreign language. ليش؟ لأنه اللغة الإنجليزية المجتمع الياباني ما يتحدث بها، فالطلاب وحدهم راح يدرسوها داخل المؤسسة التعليمية، لكن المجتمع من يطلعون يتحدثون ما راح يتحدثون بها. ال second language the Japanese students learning English in USA. هذول الطلاب اليابانيين إذا كانوا يدرسون الإنجليزية في الولايات المتحدة نسميها second language، لأنه راح يتعلموها بالبيئة التعليمية وأيضا في المجتمع المحيط بهم راح يتكلم هذه اللغة اللي هي الإنجليزية. Both situations can be referred to as second language learning. بكلا الحالتين بناخذها بشكل عام إنه هم كانوا في اليابان أو في الولايات المتحدة هم دا يتعلمون لغة ثانية بالإضافة للغة اليابانية، فنقدر نقول بالحالتين إنهم دا يتعلمون second language learning، نسميها second language لغة ثانية. acquisition and learning. هنا راح نعرف الفرق بين ال acquisition الاكتساب وال learning التعلم. تعريف ال acquisition the gradual development of ability in a language by using it naturally in communicative situations with others who know the language. هي عملية التطور التدريجي بقدرتنا على استخدام اللغة بشكل طبيعي في المواقف التفاعلية مع الآخرين اللي يستخدمون نفس اللغة، كما في اكتساب الأطفال للغة الأولى. Learning a more conscious process of accumulating knowledge of the features of language, such as vocabulary and grammar in an institutional setting. Learning a more conscious يعني واعي، هي عملية تكون بشكل متقصد أو
شخص متقصد إنه يدرس هذا الشيء أو تعلم هذا الشيء. of accumulating knowledge لتراكم معرفة of the features of language بخصائص لغة. تراكم معرفة بخصائص لغة مثل الفوكابيولاري مفردات ومثل الجرامر in an institutional setting في المحيط التعليمي أو في مؤسسة تعليمية. examples مثال على ذلك learning students learning maths in the school. الطلاب يتعلمون اللغة الرياضيات في المدرسة وليس acquisition يعني ما يكتسبوها، لا يتعلموها، نستخدم learning. acquisition barriers عوائق اكتساب اللغة. The second language is usually encountered during teenage or adult years in a few hours each week of school. عادة اللغة الثانية نواجهها أو نتعلمها في مرحلة المراهقة أو مرحلة البلوغ لقليل من الساعات أسبوعيا في المدرسة. Very few adults seem to reach native like proficiency using a second language. قليل جدا من البالغين راح يوصلون إلى مرحلة يكونون كفؤين مثل النيتيف في استخدام اللغة الثانية. example مثال على ذلك Joseph Conrad, a Polish writer who was excellent when writing in English but not in speaking. He is regarded as one of the greatest novelists in English. جوزيف كونراد كان كاتب باللغة الإنجليزية، لكن كان ممتاز بكتابة اللغة الإنجليزية، حتى كان يعد من أعظم الروائيين باللغة الإنجليزية. على الرغم من ذلك كان السبيكينج أو التحدث مالته باللغة الإنجليزية ليس جيد مثل الكتابة. After the critical period has passed around the time of puberty, it becomes very difficult to acquire a language fully. بعد الفترة الحرجة تقريبا عند البلوغ راح تكون من الصعوبة اكتساب لغة بشكل كامل. In second language easier to learn grammar and vocabulary, difficult pronunciation. بتعلم اللغة الثانية راح يكون الجرامر القواعد والمفردات هو أسهل شيء بالتعلم. الصعوبة راح تكون في البرونانسيشن بالنطق الصوتي. It has been shown that students in their early teens are quicker and more effective learners than 7 years old. Optimum age 10 to 16 years. تبين أنه الطلاب في فترة المراهقة يكونون أسرع ومتعلمين فعالين أكثر من الطلاب في العمر 7 سنوات. فأفضل عمر لاكتساب اللغة الثانية بين 10 إلى 16 سنة. Affective factors العوامل المؤثرة بالاكتساب. Many second language learners have feelings of unwillingness or embarrassment in attempting to produce the different sounds of a language. العديد من مكتسبي أو متعلمي اللغة الثانية لديهم مشاعر عدم الرغبة أو الإحراج أو الارتباك بمحاولة النطق بأصوات لغة معينة. This type of emotional reaction or effect may also be caused by dull textbooks, unpleasant classroom surrounding, or an exhausting schedule of study and or work. هذا النوع من المشاعر أو رد الفعل أو التأثير ممكن أنه يحدث بسبب dull textbooks المناهج أو الكتب الدراسية المملة، unpleasant classroom فصل الدراسي المزعج والممل، or an exhausting schedule الجدول المرهق يعني عند الكثير من الدراسة مثلا of study and or work أو العمل. These negative feelings or experiences are affected factors that can create a barrier to acquisition. هاي المشاعر السلبية اللي ذكرناها من الفصول الدراسية أو الكتب الدراسية المملة بتأثر أو تكون عوائق لاكتساب اللغة الثانية. وفي are stressed, uncomfortable, self-conscious or unmotivated, then we are unlikely to learn anything. إذا كنا مجهدين غير مرتاحين أو خجولين أو ما عندنا
معنى motivation حماس then we are unlikely إذا من غير المرجح أنه نتعلم أي شيء. Children on other hand are not affected by these barriers. الأطفال ما راح يكونون متأثرين بهذه العوامل اللي ذكرناها سابقا. Focus on method. هناك العديد من طرائق التدريس اللي نستخدمها حتى نعزز من تعلم اللغة الثانية. من بين هذه الطرائق هي the grammar translation method, the audio lingual method, communicative approach. The grammar translation method, a traditional approach that used vocabulary lists and grammar rules to define the target language. بهذه الطريقة اللي هي طريقة تقليدية يستخدم بها قوائم للمفردات والقواعد للتعريف أو لتدريس اللغة المطلوبة. Memorization is encouraged. هاي الطريقة تشجع على حفظ المفردات أو القاعدة. Written language rather than spoken language is emphasized. هذه الطريقة تأكد على الكتابة أكثر من التحدث باللغة. It was mainly used to teach dead language such as Latin. استخدموها بالعادة أو بالأساس لتدريس الديد لانجوج اللغات اللي ما يتحدثون بعد بيها الآن مثل اللاتين اللغة اللاتينية. The negative part is that students do well in exams but face difficulty when using the language in everyday conversation. الجزء السلبي بهذه الطريقة أن الطلاب راح يجيبون درجات جيدة بالامتحان لكن حيواجهون صعوبة باستخدام اللغة في المحادثات اليومية. الطريقة الثانية the audiolingual method. تعريفها a mid-20th century approach to language teaching with repetitive drills used to develop fluent spoken language as a set of habits. هي طريقة لتعليم اللغة استخدموها في منتصف القرن العشرين بواسطة التمارين المكررة لتطوير الطلاقة اللغوية as a set of habits كمجموعة من العادات. Focuses on spoken language and systematic presentation of the structures of the second language. راح تركز هذه الطريقة على الكلام and systematic presentation والعرض المنهجي لهيكل اللغة الثانية. This approach indicates that the fluent use of language is essentially a set of habits that could be developed with a lot of practice. هذه الطريقة تشير إنه الطلاقة بالكلام هو بالعادة مجموعة من العادات اللي تتطور مع الكثير من التدريب. Much of the practice involves hours spent in a language laboratory repeating oral drills. الكثير من هذه التمارين تتضمن ساعات قضاء العديد من الساعات في مختبرات اللغة بتكرار التمارين الشفوية. The fault in this method is that the drills bear no resemblance to actual interactions and very boring. النقطة السيئة بهذه الطريقة إنه التمارين ما تشبه التفاعلات اليومية العادية الحقيقية وأيضا قضاء ساعات من تكرار التمارين في المختبر راح تكون very boring مملة جدا. Communicative approach to a language teaching that are based on learning through using language rather than learning about language. هذه الطريقة لتعليم اللغة تعتمد على استخدام اللغة أكثر من التعلم عن اللغة. These methods come against the belief that consciously learning the grammar rules of a language will necessarily result in an ability to use the language. هذه الطريقة أو هذه الطرق اجت ضد الاعتقاد أنه تعلم قواعد لغة معينة هو بالضرورة يؤدي إلى تعلم هذه اللغة. يعني يأكدون على أن استخدام اللغة أفضل من تعلم قواعد هذه اللغة. Instead, functions of language وظائف اللغة should be emphasized rather than form of the language. يجب أن نركز عليها وظيفة اللغة أنه إحنا ليش نستخدم اللغة
لازم نركز عليها أكثر من forms of the language، شكل اللغة، مثل correct grammatical or phonological structure، مثل تصحيح القواعد والهياكل اللغوية. Example: a class to focus on the function of asking in different social settings rather than the forms of past tense. مثال على ذلك التركيز على وظيفة السؤال في بيئات اجتماعية مختلفة أكثر من دراسة شكل الماضي البسيط.